عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثي معكم في هذه الدقائق عن 10 ذي الحجة. من رحمة الله بنا جميعا إنه جعل لنا مواسم رحمة تضاعف فيها الحسنات، تكفر فيها السيئات، ترفع فيها الدرجات. ومن بين هذه المواسم 10 ذي الحجة. ففي الحديث أفضل أيام الدنيا أيام العشر. هذا الحديث رواه جابر عند الإمام البزار بسند جيد. أفضل أيام الدنيا أيام العشر، أفضل أيام الحياة كلها هي 10 الأيام هذه. وفي حديث الآخر حديث ابن عباس قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. ولهذا الرجل الذي ركع ودعا قبل ما يركع، لأن جاء الرسول راكع فدعا وهو ماشي، قال: اللهم إني أسألك أن تعطيني أفضل ما تعطي عبادك الصالحين. فقال الرسول: تدري ما ذلك؟ قال: لا. قال: إذن يقتل جوادك ويهراق دمك. هذا أفضل شيء يكرم الله به الإنسان، الشهادة. إلا أن العمل في 10 ذي الحجة أفضل من الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. ولذلك ينبغي الإنسان أن يحرص على هذه 10 المباركة. ومن الكرامات في هذه 10 إنه قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله. أي عمل، أي حسنة، أي شيء يفعل الإنسان في هذه 10، أي خير، يعني يحرص الإنسان إنه يبذل أي شيء، أي خير يحرص عليه في هذه الأيام المباركة يحصل على أجر عظيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينور قلوبنا بالإيمان ويشرح صدورنا بالإسلام. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.